رغم العواصف العديدة والتحديات الجمة التي مرت بها الدولة السعودية الأولى إبان تأسيسها، كان إرساء الأمن أول هذه التحديات. فاستطاع قادة الدولة السعودية الأولى إرساء الأمن المجتمعي بعد إرسائهم للأمن الفكري، حيث قام قادة الدولة السعودية الأولى بحماية الفكر من خلال اعتماد المفاهيم الصحيحة لديننا الإسلامي، باتباعهم نهجاً قويماً وفهماً سليماً لديننا الحنيف. لترتفع للعلم والمجد راية، فبالعلم نعلو وبالمجد نحلق.